فاذا بي كنشوف الاب ديالي هابط من طوموبيل هو واحد السيده، عندك ساعات ما عارفاش الزوجة ديالته ولا ماشي الزوجه، شفتو مع امراة اخرى. j'ai piqué une crise، عيطت لماما في التليفون، بقيت كنبكي ساعتين، 2 heures وانا كنبكي مع ماما في التليفون. البنات دخلوا السينما وانا جالسة على برا في الدوليس. كاين واحد parking كنا كنحطوا فيه الطوموبيل، البنات ما فهموش، كيسحبوا شي حاجه. قلت لهم صافي غير دخلوا السينما، انا جايه. ملي حيت كيدخلوا كيطفيو الضوء، الا ما قدروش يخرجوا ولا ما نعرف. ساعتين تخرجوا البنات، حيت انا ما نقدرش نعاود نرجع عند خالتي بوحدي. ساعتين وانا كنبكي. j'ai pas accepté de le voir avec une autre femme، بغض النظر على انه مشيتي وقطعتي، حيت انا نقدروا نتفارقوا انا وياك، ياك؟ ولكن كتبقى تلعب الدور ديالك كأب، تعرفني امتى مريضه، واش خصني الدواء، واش كاينه ولا ما كايناش. ولكن تمشي كانك ما كاينينش، صعيبة شويه، لا؟ هذه كانت مده ما شفتيش، ونهار شفتي طبيعة الحال انا مده ما شفتوش. علاش ما acceptيتيش تشوفي مع مرة اخرى؟ حيت c'est mon premier amour، حيت حبي الاول. qu'est-ce que tu crois؟ عرفتي البنت العشق الاول ديالها هو الاب ديالها. الا هرسوا فيها سميتو، كي كنقولوا حنايا طلب اللطيف للرجال اللي غيجيو في حياتها. non، c'est الحب الاول ديالي، c'est mon père. donc بالنسبة لي كانت خيانة عظمى. هي الخيانة انه في الاول مشاو ما سولش، ولكن الخيانة العظمى انني شفتو de vive زعما بعينيا، de mes propres yeux. كي كنقولوا عرفتي ديك اللي كتقولي حصلتيه، بحال هكاك، une vraie crise. حسيتي باللي ما بقاش ديالك؟ حسيت بانه لا يدري عني شيئا. ما مسوقش ليك. bien sûr. شنو معنيتها سي معاذ؟ يلا اشرحها لي انت. انا سيدي ما كنفهمش. وتصور انت والاب ديالك في la même ville، كيفاش غتاخذها؟ عندي 16 عام ولا 17، ما بقيتش عاقلة على l'âge. شكرا لمتابعتكم. للمزيد من الأخبار والتقارير الحصرية تابعوا صفحة رياليتي ماروكين وفعلوا الإشعارات ليصلكم كل جديد.